مساء الفل والياسمين على احلى متابعين قناه ليلي. النهارده هنبدا ملخص جديد للحلقه رقم 6 من مسلسل على نسبه مشاهده. الى اول مره يشوفني يشترك في القناه وفعل الجرس علشان يوصل له كل جديد. وبتبدا لنا احداث الحلقه بان في حد رمى من الشباك بتاع الاوضه بتاعت نسمه وشيماء النار، والجيران بيجروا بسرعه علشان يطفوا النار دي، وبالفعل بيطفوها. وشيماء ونسمة عمالين يعيطوا ومش مصدقين ايه اللي حصل ومش عارفين مين اللي عمل كده. وطبعا نسمة بتستغل اللي حصل دوت، بتطلع لايف وتصور كل اللي حصل ده وتقول لهم ان البيت اتحرق وانا مش عارفة اعمل ايه، وكل الناس باصه في حياتي. طبعا كل ده علشان تجيب مشاهدات وتكبر الصفحة بتاعتها. وهنا ابوهم بيدور ويشوف مين اللي عمل كده، واختهم بتيجي وبتشوف ايه اللي حصل، مش مصدقة اللي حصل وخايفة على اخواتها طبعا. وبيصحوا تاني يوم بيرتبوا الأوضة بتاعتهم، وشيماء بتقول لها انا رايحه اقابل صاحبتي سحر، ونسمه بتقول لها لما تطلعي لايف لازم تاخديني معاكي، اوعي تسيبيني. بعد كده بتروح تقابل حسن وبيقول لها ان اختك عملت لايف للحريقه، وبتبص عليه ومش مصدقه. وبيقول لها امتى هقابل باباكي، وباباكي طيب جدا. وبتقول له ان باباها ما يعرفش اي حاجه عن الفيديوهات اللي هما بيعملوها دي، ولو عرف هيزعلهم وياخد الموبايلات منهم. اما في المشهد ده كاميليا بتبعت رسالة لشيماء وبتقول لها انا عاملة افتتاح كبير للمشروع بتاعي ولازم تحضري، وبتقنع علاء ان لازم يبقى الافتتاح ده في حد مشهور علشان يعمل لهم دعاية للمشروع بتاعهم. اما هنا شيماء بتروح ترجع الفساتين اللي كانت عاملة بيها اللايف، وبتقبض تمن اللايف اللي عملته، وبتسمع الرسالة بتاعت كاميليا وبتقول لها طب خلاص انا هحضر بس ابعتيلي العنوان بالتفصيل. بتاعت المحل بتقول لها ان احنا هنزود لك الفلوس بتاعتك، وشيماء بتوافق طبعا. وهنا مامتها بتستأذن جوزها ان هي خارجة، وعلاء بيقول لكاميليا ان هو جايب حد برضو يعمل دعاية للافتتاح الجديد. اما هنا فتحي بياخد والدته معاه الشغل بتاعه، وطبعا بيبقى فرحان بيها، والمدير بتاع المطعم بيحط لها اكل. وفي المشهد ده بنروح لشيماء وبتسمع كلام فوكس، وبتعمل لايف ودعاية للمحل اللي قالها عليه مقابل ان هي هتاخد 3000 جنيه. اما هنا صاحبة نسمة بتقول لها ان اللايف بتاعت الحريقة جابت لها مشاهدات كتير، وفي ناس عايزة تصور معاها اعلان، والمدرس بتاعها بيقول لها خليكي في الدراسة بتاعتك. اما هنا اصحاب توتة بيقولوا لها ان في افتتاح كبير وكل المشاهير هتحضر وانتي لأ، فبتتضايق جدا وبتقول لازم اشوف ايه اللي بيحصل دوت. اما هنا علي بيشوف اللايف اللي شيماء عملته، وبيقول ان هو هيجيب لها يعني شغل احسن من كده، وبيتضايق. اما هنا اخت شيماء بتيجي تتكلم معاه، وبعد كده بيسيبها وبيمشي وبينسى الموبايل بتاعه، وهي بتشوف الموبايل وتلاقي الرسائل دي بس مش عارفين هي خدت بالها ولا لأ. بيرجع بسرعة ياخد الموبايل منها وبيقول لها انا مستنيكي في البيت. اما هنا نسمة بتروح عند المحل اللي كان طالب منها ان هي تعمل له دعاية واعلان للمحل، وبتعملها له، وما بيرضاش يديها فلوس الا لما يشوف اللايف هيتشاف ولا لا. ترجع البيت وبتكلم حسن وبتقول له انت مش عارف ان خالي مات وما عزتنيش فيه. واختها برضو كمان بترجع وبتقول لها انت عملتي لايف من غير ما تاخديني معاكي وزعلانه منها. قالت لها بصي ادوني فساتين جميله جدا، وادت لها برضو فلوس علشان ما تزعلش منها. ونسمة بتقنعها علشان تروح الافتتاح اللي هي معزومه عليه وتاخدها معاها. وبعدين بتقول لها هنقول للبابا ايه؟ قالت لها ما تخافيش، احنا هنلبس هدوم تحت العباية ونقول للبابا اي حاجة. وفعلا بيروحوا يقولوا لباباهم ان هم رايحين عند اختهم، وبيمشوا وبنتفاجئ ان جوز اختها ماشي وراهم علشان يشوفهم هم رايحين فين، وبيقلعوا العبايات وتحتها لابسين الفساتين، وبيروحوا علشان يدخلوا، وبيتفاجئوا ان اللي معاه دعوة بس هو اللي هيدخل، واللي مش معاه مش هيعرف يدخل. وطبعا شيماء هي اللي معاها، ونسمة بتتضايق جدا وشيماء بتسيبها وتدخل وتقول لها هتصرف واشوف لك حد يدخلك معايا. والمشهد ده بيكون اخر مشهد في الحلقة بتاعتنا، واستنوني في حلقة جديدة. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.